هلا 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 السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه قصيدة البردة التي ألفها عاشق الرسول محمد بن سعيد البوصوري رحمه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. آمين. تذكري جيراني بذي سلامي ما زجت آدم غنجرا من مقلة بدمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أم هبتي ريح من تلقاء كبيمتي وأومض البرق في ظلماء من كلامي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فما لي عينيك إن قلت اكفو فهمتا وما لي قلبك إن قلت استفق يهمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أيكسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترق دمعا على طلالي ولا أركت لذكر الباني والعلمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فكيف تنكره من بعد ما شهدت به عليك عضو للدمع والسقم. وأثبت الوجد خاوي عبرة وظنا مثل البهار على خديك والعنم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض لذاتي بالعالم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي. عادتك حاليا لا سري بمستتري عن الوشاة ولا تائب منحسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم. ما هل تنين نصح لك
لست أسمعه إن المحب عن الظالم في صمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم إني اتهمت نسي الشيب في عذلي والشيب أبعد في نسخ عن الطعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحال في الهمم ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم فإنا من جودك دنيا وبرتها ومن علومك علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمات إن الكبائر في الغفران كاللمم لعل رحمة ربي هنا يقسمها تأتي على حسب النسيان في القسم يا ربي واجعل رجاء غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منغرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم سعد صغير زبير طلهة وأبيه عبيدة وابن عوف هاشر الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي فخير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ ما قصيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ ما قصيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ ما قصيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ ما قصيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.